غابت. لم أعلم أنك الذاكرة وأنني سأحتسيك كل صباح على محل، متقلة شفتاي بالتأمل وعيناي ببدايات الجنون، سريع اجتياحك سريع عمق الفرح. يا ماء مذني في سرك الصمت أسكنه في غفلة منك من الزمن، كأنني أسكن رحم أمي من جديد، أو أسكن ذاكرتي المغلقة من سنين في الكبر. عبق صوتك كان لازال شهيا جنونا في الوريد، كياسمينة تفتحت فيه على عجل، طعم البني على شفتيك كان لازال شهيا كحبة توت تساقطت علي على عجل. ترتيلة الاجتياح تلك منك كانت حتى ألوتتي على عجل، فارسم بحرفي حدود وهجك، ودعني أسرق من كل المساحات هاربة بيتا لي وأؤجل الخريف. دعني أتزود منك للحظات الضياع، أخبئ رأسي بينك مجهزا حقيقة كماء المسن. أنت دافئ على وجنة احتمالاتي، فدعني أرتوي منك شموخا يخترقني فيئا فيئا، خرابا جميلا لتخوم مقالاتي. فبعدك يا ماء مزني الأول عبادة والبعد حداد، فأنت العشق وللعشق وبعد الاجتماع. شكرا معنا حتي شيء لبا صراحة بسلطة لنا سديل مكتبة ديوانا راح قدامكم، مرحبا بكم ومرحبا بكم معنا في بوست كافي، وشكرا لكم جميل جدا على هذا الحب. جميلا.